سبحي مع داود. رددي ورا كلامه أعلى صوت، يا جبال سبحي مع داود. رددي ورا كلامه بأعلى صوت، وداود هزم جالوت وورث سليمان داود. وداود هزم جالوت وورث سليمان داود وورث سليمان داود. لعرب وقال اديني ملكي ما يورثهوش حد بعدي، دعا بيقين علشان حكيم وقال يا رب لبي لي طلبي. لعرفه وقال اديني ملكي ما يورثهوش حد بعدي، دعا بيقين علشان حكيم وقال يا رب لبي لي طلبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد الذي نوره من نور الأنوار وأشرق بشعاع سره الأسرار. تعددت معجزاتك يا سليمان الحكيم، وارتفع شأنكم يا بني إسرائيل على يد نبي الله سليمان، وزادت الافتراءات عليك يا نبي الله. لابد أن نبدأ حملة للتشكيك في سليمان حتى ينحاز لنا اليهود يا بنيامين. كيف يا هوشان؟ قيساء، أنت امرأة جميلة ثرية، ولك تأثيرك الكبير على معشر النساء. يا هوشان، حدد لي ما تقول.
فإن اقتنعت أصبح مالي ونفوذي ملكاً لك، وإن لم أقتنع فلا أكون معكم. تهمة عظيمة تهدم ملك سليمان وتسود صورته البيضاء الناصعة. السحر، نكرر ونردد هذا في كل مكان بفلسطين. هل تريد أن تقول إن سليمان فعل كل هذا بالسحر؟ نعم، ووقتها لن يصدقه أحد من بني إسرائيل. أفهم من هذا يا ساجية أنك لا تستطيعين أن تظهري إيمانك بنبي الله سليمان أمام زوجك هوشان. لا أستطيع يا كهرمان، فزوجي يتزعم القوم للتخلص من نبي الله سليمان، وإن علم باتباعي لسليمان فقد يطلقني أو يقتلني. وما الحل يا ساجية؟ اتركي، فليس بينكما أبناء. أتركه؟ لا يا كهرمان، إنني أحبه، فهو زوجي وعشرة العمر. ولكن الأمر أمر دين. لعل الله أن يهدي قلبه ويعود لصوابه. اللهم اصلح بالك يا ساجية. سيأتون كلهم راكعين أمامك يا عروة، كلهم، الوزير والقادة، وسترحل بلقيس إلى غير رجعة. نعم، إنما أقوله هو الحق، لقد ضل سليمان. سليمان يستخدم السحر لتسخير كل هذه المخلوقات. هل كفر سليمان؟ علينا إذن أن نعمل على التخلص منه. ليته تعلم من أبيه داود. أين ساجية؟ لماذا لم تحضر معنا؟ لعلها علمت بسحر سليمان. لن أترك امرأة في بني إسرائيل إلا وأبلغها بسحرك يا سليمان. Thank you.
أسمعت يا ألصاف ما يردده أعداء سليمان؟ سمعت يا أزدي، وحزنت أيام حزن. يجب ألا نسكت على ما يقولون يا ألصاف. لن نسكت طبعا، وسنتحرك بكل اتجاه لإنصاف نبي الله سليمان. أقترح أن نعقد اجتماعا موسعا للرد على شبهاتهم بحق سليمان عليه السلام. لا، بل علينا أن نتحرك دون أن نجهر بما يقولون حتى لا يتناوله الناس في المملكة. صدقت يا ألصاف، حتى لا نعطيهم أكثر من حجمهم. تعددت معجزاتك وزادت الافتراءات عليك يا نبي الله، وما زال سليمان يحدث الطير ويفهم ما يقولون في معجزة خارقة. رددي ورا كلامك أعلى صوت، يا جبال سبحي مع داود. رددي ورا كلامك أعلى صوت، وداود هزم جالوت وورث سليمان داود، وداود هزم جالوت وورث سليمان داود، وورث سليمان داود. العرب وقال اديني ملك ما يورثهوش حد بعدي، دعاب يقين علشان حكيم وقال يا رب لبي لي طلبي. العرب وقال اديني ملك ما يورثهوش حد بعدي، دعاب يقين علشان حكيم وقال يا رب لبي لي طلبي. ملك سليمان انس وجان، سخر له الريح بأمره كمان، علموا لغة الطير كل الهدهد شافوا وحكى، ملك عظيم في ملك عظيم.
قلت أنا أسلمت معاه. ملك سليمان.